فيا رب اجعلنا دايما من أهل الخدمة، واجعلنا ممن تذوب قلوبهم لفعل الخير. اللهم إنا نسألك يا جميل يا صاحب كل خير أن تملأ قلوبنا بحب الخير، وأن تجعلنا يا ربنا من الذين يدلون على الخير، واجعلنا يا ربنا نتلذذ بالخدمة لجنابك حتى تدخلنا في حضرتك وتؤانسنا بما تؤانس به يا ربنا أهل محبتك وأهل ولايتك وأهل صفائك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل الصفاء بأن تجعلنا من أهل الخدمة، وبارك لنا يا ربنا في حبنا للخير. اللهم أمين، وأكرمنا يا رب العالمين، واجعلنا من الخيرين يا أكرم الأكرمين.